احنا هنا في اسطنبول في منطقة كايا شهير. ما ينفعش حد يروح اسطنبول غير لما يزور أكبر حديقة في أوروبا، موجودة في منطقة اسمها كايا شهير، وهي يعني من الحاجات اللي فيها ورود ومساحات كبيرة جدا يعني، وبرضه بتطل على المساجد الكبيرة جدا ما شاء الله، ومنطقة محلات ومطاعم كتيرة جدا. طيب احنا بقى نركز شوية على أهم حاجة، الورود والحديقة. في عربية بتوزع قهوة ببلاش اهيت، لو سامعين صوتها. احنا لسه في فترة العيد. ميزة المنطقة ديت الإسلاميين فيها كتيرة جدا، كايا شهير وبشاك شهير عموما. دي البوابة الرئيسية. أنا مش هتكلم كتير علشان تستمتعوا بالزهور والورد والشجر، يعني ما شاء الله حاجة جميلة جدا يعني، والتنسيق بتاعها يعني. الدوائر دي مشهورة جدا، فيها مطاعم ومكاتب، وفي مكتبة كبيرة.
بسم الله ما شاء الله ظهرت اسمها ايه التيوليب اهي ظهرت. هي الموسم بتاعها احنا تقريبا دلوقتي 4 شهر 5 2022. في الوان منها كتيره جدا لسه نعدي عليها دلوقتي. البحيره ما شاء الله فيها دي صوره كامله للمكان الجنينه اهيت الحديقه، مناطق العاب ومنطقه برضو فيها بحيره وشلالات وبحيره فيها سمك وبط. ميسي هنا اهوت بيلعب كورة. ما شاء الله لون الوان بقى التانية من الزهرة تيوليب. يعني نظافة المكان دي حاجة مهمة جدا هنا والنظام. الكلاب هنا يا جماعة بصوا يعني ده عادي جدا، ضخمة قد الأسد وما تخافيش منها يعني لأنها هي متطعمة وفي نفس الوقت حاطين على ودانها برضو حاجة اهيت. واضح انه عنده جرب اهو مفيش مشكلة. الميزة هم بيمشوا يجروا في نفسهم الكلاب لان هم بيحطوا مادة مخدرة للكلاب طول اليوم مع الاكل علشان ما تجريش وتبقى شرسة يعني. بس برضو واجب الحذر لان في حالات كتيرة برضو سمعنا عنها او حالات قليلة، يعني الشهر اللي فات تقريبا في 15 حالة تقريبا برضو كلاب عضت ناس في الشارع وكده يعني في اماكن مختلفة واماكن سياحية عامة يعني. تنسيق طبعا اللونين بقى اصفر ما شاء الله، نعم سبحان الخالق يعني. طبعا مش هنقدر نمشي في الحديقة كلها، انما ما شاء الله نسبة شوف الخضرة والنجيلة هنا برضو صلاة العيد بيكون هنا في المساحة دي كلها من حاجات المساحة مفتوحة، تبقى صلاة جميلة جدا يعني. البحيرة على بعيد هنقرب منها برضو دلوقتي. ما شاء الله جايب له ترابيزة معاه وقاعد. ممنوع حد يقطع يعني الطفل ده يقطع اهوت، في غرامة للي يقطع الورد عموما.
الحرارة حوالي 14 حاليا. احنا داخلين كده على البحيرة والشلالات، ومنطقة فيها سمك ما شاء الله ملون. السيمة العامة هنا يعني الناس ما شاء الله يعني الحجاب والتدين في المنطقة دي بالذات، يعني أكتر حاجة هي منطقة بشاك شهير مشهورة جدا يعني إيه بالالتزام يعني. بس طبعا هي للأسف غالية شويتين بسبب إقبال العرب عموما عليها، فعشان كده هي غالية شويتين. ما شاء الله على نعم الله، كذا لون. ما شاء الله السمك باين اهو. تبارك الله. البط برضه هناك اهو باين. والعائلات يعني ما شاء الله اللي عامل له ساتر اهو برضه عيلة محجبة تركية عشان يقعدوا ياكلوا براحتهم. نروح الناحية التانية من الحديقة. النوع التاني من البط اهوت ما شاء الله، الشلالات
احنا لسه كده يعني خارجين من الجنينة، وده السلم بيطلع عليها تاني اهوت. ليه فروع كتيرة هنا ما شاء الله، والقعدة عنده جميلة، والقهوة بتاعته مشهورة يعني مش محتاج اتكلم عليها. وبرضه احنا يعني كده ايه هنخش نعرف انواع القهوة وعندهم برضه مكسرات وخلافه يعني. هنا ما شاء الله الانواع، بسم الله ما شاء الله. الهدايا طبعا والحاجات المسافر ما ينفعش ما ياخدش من عنده يعني. المكان مجهز طبعا بأحدث مكنة تحميص وكده يعني، والقهاوي بقى الجاتوه بسم الله ما شاء الله. اللي بيحب بقى السينمون يا جماعة اهوت. ممكن نتكلم مع حد هنا برضو. هنا انواع القهوة اللي عندهم، هم عندهم القهوة خلطة طبعا سرية ما فيهاش كلام.
احنا هنا دي مثلا الأسعار اهيت، أسعارهم برضو معقولة جدا، وهم عملوا الفرع ده بناء على الزباين اللي في منطقة كاي شهير قدام الحديقة. لهم فرع في الفاتح برضو، فهم بيسهلوا على الناس يعني. شاي سيلاني أصلي. طيب هنتكلم بقى مع أحد المسؤولين هنا. الله يبارك لك. اسمه حاج العلبي، صح المنطقة صح؟ المحل اسمه حاج العلبي. تمام. بن العلبي مشهور بسوريا. أكيد. بحلب كذا فرع، كاس منشأ معامل إنتاج البن وتحضير البن. كم فرع؟ يعني بيطلع تقريبا بالحدود 10 15. هو باسطنبول نحن عندنا 3 افرع، الفرع بتندر زاده والفرع ببارسكتاهي هي مثل اسطنبول، وهم فاتحين فرع ثالث بمثل اسطنبول. طيب تقول لنا انواع القهوه ديت ممكن. في 200 توقعات نوع القهوه كان عندي كولومبي، هي خاطرنا خاطر المحل كولومبي، كان اكسترا بنحطها في التين كاسه ثلث طماطم حسب الزبون. قهوه تكون حامضه، قهوه تكون مثلا فاتحه غامقه مصريه، قهوه اماراتيه، كل شيء موجود عندنا. طيب المفروض الخلطه دي سريه ولا انت بتقولها كده عادي مفيش مشكله؟ هي الخلطه هي تكون سريه شوي يعني تحب امسح اللي قلنا الانواع ولا؟ لا مثلا عادي. بحب انه القهوه تكون ثقيله، انا فينا نحط القهوه تكون ثقيله، نوع تشبك تكون ثقيله بهذا زياده، هي نوع الخلطه تكون يعني فيها شويه زياده العيارات اللي انتوا تعتمدوا على الكولومبي اكتر يعني؟ نعتمد على الكولومبي افضل. ليش؟ لانه كتحميص كطعمه
هي الكولومبية. في عندي برازيلي هذا الحرارة كمان. هو برازيلي بيجي طعم أخف من الكولومبي، يعني خفيف جدا، بس أما الكولومبي بيجي طعم البرازيلي كمان نوع جيد عندنا، حبة كويسة كأنك رح يصنع أول برازيلي عندنا موجود فيه. يعني ممتاز. نحن نفضل نحن نصنع الكولومبي. ده ايه ده؟ هذا بذر الهيل بنحطه مع بذر الهيل. نعم. ده غير الهيل؟ هذا القهوة بنحط مع القهوة مرة، بس هيدا بنحطه نحن مع الماكينة اللي هون بنطحنه مع القهوة، عشان إذا الواحد بده قهوة زيادة هيل بنحط هذا البذر هذا بنطحن بالماكينة. ما شاء الله عندكم مكن يعني حديث هذا المكان حديث للتحميص، بنحمص البن بنحطه هذا. ما شاء الله. وعندنا المحمص تبع القهوة طبعا. هذا المحمص بنحمص فيه القهوة، القهوة بتطلع خضراء، بنحمصها أخضر، نعطيها إنتاج بهذا الشكل. تطلع نحن هي بنسميها قهوة غامقة كثير للقهوة اللي بحبها، القهوة الثقيلة المحروقة. في قهوة هي نص تحميص مثلا كمان بالدرجات أو هيك يعني. في تشكيل وفي بنحسن بنشقرها بنحسن نغمقها حسب نوع درجة التحميص للبن. تمام ما شاء الله ممتاز. قهوتنا دائما بنحطها فيها زلزل. أكيد. شيء بعيد الحب كتحميص كل شيء كله تازة. ما شاء الله ما شاء الله. محل كبير ما شاء الله، والنظافة والجودة يعني لا حاجة لا تعلى عليها يعني. هي القهوة المرة كمان مشهورين فيها. ما شاء الله. الله يبارك لك. طيب احنا بقى ممكن نقفل بقى الفيديو عشان عندنا حاجة أهم، نشرب القهوة دي أهم حاجة.